يمتلئ كتاب الله تعالى بالعديد من صور الإعجاز العلمي. فكسونا العظام لحما. That we have placed on the earth mountains standing firm. 3 آيات عجيبة ب3 آيات أخرى عجيبة. Holy Quran, the miracle that keeps on giving. الإعجاز العلمي في القرآن كان يوما ما واحدة من أسباب تعلق بالدين الإسلامي، ولكن بعد بحث طويل وتفكير أطول تحول الإعجاز العلمي لواحدة من أسباب تشكيك بمصداقية الدين الإسلامي. واليوم ستعلمون لماذا. خلونا نبلش. بالبداية كتبت حلقة كاملة فيها ردود على أشهر الإعجازات العلمية. الشيوخ تأتي بالادعاءات، نحن نأتي بالاكتشاف العلمي، نقارن الأمور وإلى آخره. ولكن انتبهت أن هذا ليس الحل للموضوع، وإنما هو تغطية للموضوع. فعوضا عن ذلك قررت أكتب حلقة فيها توضيح لفشل مفهوم الإعجاز العلمي من أساسه. 3 أسباب واضحة يمكن للجميع تطبيقها والتأكد من صحتها. رقم 1 هو القص والترقيع. رقم 2 وهو مفهوم الإعجاز العلمي. رقم 3 وهو الفشل المنطقي. انتشر على الفيسبوك مؤخرا فيديو لداعية من دعاة الإعجاز العلمي بيقول أنه العلم الحديث اكتشف أن بداية تكون الكون كانت من دخان، وهذا مذكور في القرآن منذ 1500 عام. قوله تعالى ثم استوى إلى السماء وهي دخان، وقلنا أن الدخان يؤكد أن أصل هذا الكون شيء ملتهب وليس بحيرة ماء، فليست البداية لهذا الكون من الماء كما تخيلت كل الفلسفات والأفكار والديانات في زمن البعثة النبوية، وإنما مصدر أفلاك السماء هو الدخان، وهو ما ثبت اليوم علميا بصورة قاطعة. هنا لدينا مثال رائع عن مفهوم القص والترقيع بنفس الوقت. الأخ يدعي أن العلم الحديث اكتشف أن الكون ابتدأ من دخان، والقرآن يقول ثم استوى إلى السماء فكانت دخان. عندما خلق الله الكون أيضا بدأ من دخان، وهذا تطابق علمي وإعجاز علمي. ولكنه أخفى عن المشاهد تفصيل صغير ليس له قيمة أبدا، وهو الآية التي ما قبل هذه الآية، التي تشرح بشكل واضح أن الله قبل أن يستوي إلى السماء التي هي دخان كان قد انتهى لتوه من صناعة الأرض أو خلق الأرض وتقدير أقواتها. الآية تقول قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام. يعني الله خلق الأرض في يومين وقدر أقوات الأرض في 4 أيام. ماذا فعل الله بعد أن انتهى من خلق الأرض وتقدير أقواتها؟ ثم استوى إلى السماء وهي دخان. ما بدي أظلم حدا، يمكن الأخ نسي يقرأ هاي الآية اللي قبلها، ولكن المشكلة أنه لم يكتفي بنسيان الآية التي قبلها أو التي بعدها، وإنما اقتص الآية نفسها التي يتكلم بها. الآية نفسها ما أكملها، يلي بتقول ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض، قال للسماء اللي هي دخان وللأرض الموجودة مسبقا ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. يعني غريب أنه يقتص الآية نفسها اللي عم بيقراها. لو نسي الآية اللي قبلها أو اللي بعدها بنقول نسي، ما انتبه على الآيات، ولكنه اقتص الآية نفسها اللي عم بيقراها، لأنه على ما يبدو هو يعلم أن إكمال هذه الآية سيطعن بالإعجاز الذي أتى به بشكل واضح. هذه الآيات تقول أن الأرض كانت موجودة مسبقا قبل مرحلة الاستواء إلى السماء وهي دخان، وهذا غير موجود بالاكتشاف العلمي. الاكتشاف العلمي لا يقول أن الكون ابتدأ من مرحلة الدخان وكانت الأرض موجودة مسبقا، مو موجود هذا الشيء، وهو على ما يبدو يعلم ذلك. فها هنا مفهوم القص، اختيار آية معينة تتناسب مع الأفكار التي نحن نرمي لها، تجاهل الآيات السابقة، تجاهل الآيات اللاحقة، تجاهل الكلام الموجود بنفس الآية، تجاهل تكملة الآية نفسها فقط لاستخراج هذا الإعجاز العلمي، لأنه يعلم أن قراءة هذه الآيات سيلغي ادعاءه بوجود الإعجاز الذي هو يرمي له. والآن نذهب للترقيع، وهو في كلمة دخان التي يستخدمها هذا الداعية على أنها وصف علمي دقيق للغبار الكوني في المراحل الأولى للكون أو للغاز الهيدروجيني، وهذا لا يستقيم، لأنه معنى كلمة دخان في هذه الآية هو أن الله عندما خلق الأرض في يومين وقدر أقواتها في 4 أيام خلق الماء على الأرض أيضا، من ثم تبخر هذا الماء وكون الدخان، فجعل الله هذا الدخان السماء، من ثم فتق هذا الدخان ل7 سماوات. هذا هو المعنى الحقيقي لكلمة دخان في هذه الآية. ولكن لا تأخذوا رأيي بالموضوع ولا تأخذوا رأي الداعية، خذوا كلام السلف الصالح اللي بيقولوا ثم استوى إلى السماء وهي دخان وكان ذلك الدخان من تنفس الماء حين تنفس. لما تنفس الماء أخرج الدخان. شو صار بالدخان اللي تنفسه الماء؟ أتى الله فجعلهما سماء واحدة، جاب الدخان وسواه سماء واحدة، من ثم فتقها فجعلها 7 سماوات في يومين في الخميس والجمعة. وهذا الشرح في الحقيقة يتماشى تماما مع الآيات التي أتت بعد أن قال الله للأرض وللسماء وهي الدخان أن ائتيا طوعا أو كرها. تقول
فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. مما يفهم منه بشكل واضح أن كاتب القرآن يعتقد أن الأرض خلقت أولا، والماء الذي على الأرض تبخر وجعل الدخان، وهذا الدخان كان السماء التي جعلها الله 7 سماوات. وطبعا هذا الكلام علميا لا قيمة له أبدا، حتى بالمراجع نفسها التي أتى بها هذا الداعية. فليست البداية لهذا الكون من الماء كما تخيلت كل الفلسفات والأفكار والديانات في زمن البعثة النبوية. هنا الأخ يقول قصي لا خويا لا عاود علاش أخويا؟ وقت يديروا حاضر. فليست البداية لهذا الكون من الماء كما تخيلت كل الفلسفات والأفكار والديانات في زمن البعثة النبوية. يقول هنا عاود هذه المرة دير بالسلو موشن. واي وقت يديروا هما فاين. فليست البداية لهذا الكون من الماء. يقول هنا أن الحضارات القديمة والفلسفات القديمة أخطأت عندما قالت أن الماء كان موجود قبل خلق السماوات والأرض أو قبل وجود الكون، والإسلام معفي من هذا الخطأ هو حسب نظره. ولكن من حسن الحظ هناك آية في القرآن تتكلم تماما عن ما كان موجود قبل خلق السماوات والأرض أو قبل وجود الكون. من سوء حظ الداعية أنه كان هناك ماء في هذه الآية. الماء كان موجود قبل السماوات والأرض تماما كالحضارات والفلسفات التي هو يعترض عليها ويعتبرها خاطئة. ولكن عما يبدو هذا الأخ لم يصل لهذه الآية بعد، يعني سبويلر أليرت. هي الآية اللي حشاركها يبدو أنت ما وصلت لها لسه بالقرآن، فسبويلرز أليرت. الآية بتقول: هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء. خلق السماوات والأرض في 6 أيام وقبل ذلك كان عرشه على الماء، يعني الماء كان موجود وعرش الله كان موجود قبل خلق السماوات والأرض. نقرأ التفسير الذي يقول: يخبر تعالى عن قدرته على كل شيء، وأنه خلق السماوات والأرض في 6 أيام، وأن عرشه كان على الماء قبل ذلك. وللذين لا يحبون التفسير أو يعتقدون أني أنا آتي بهذه التفاسير من عندي، نقرأ في صحيح البخاري عندما أتى الناس ليسألوا محمد عن هذا الأمر، قالوا: جئناك نسألك عن هذا الأمر، نسألك عما كان موجودا قبل السماوات والأرض أو قبل وجود الكون. قال محمد: كان الله ولم يكن شيء غيره، وكان عرشه على الماء، وكتب في الذكر كل شيء، وخلق السماوات والأرض. وهذه معلومات إسلامية أساسية، أنا لا أتي بشيء جديد أبدا، فلا أعلم كيف هذا الداعية لا يعلم بهذه الأمور. فليست البداية لهذا الكون من الماء كما تخيلت كل الفلسفات والأفكار والديانات في زمن البعثة النبوية. عزيزي صاحب الفيديو، لا تتحرج أو تستحي من المعلومات الحقيقية الموجودة في دينك. شارك المعلومات كاملة وبشكل واضح يا أخي، ولا تقول القرآن ما لم يقوله، لأنك تعلم مسوى الذين يبتغون ذلك. ومن الأفضل إن أردت أن تأتي بمعلومات علمية أو اكتشافات علمية، يفضل أن تشرح لنا كيف الله يتكلم وله حنجرة، هذا الكائن ميتافيزيقي يتكلم ويقول للأرض ائتياه، للأرض والسماء، ولهم آذان على ما يبدو يسمعون، والهواء ينتقل فيه الصوت. اشرح لنا هذا الموضوع علميا رجاء. هذا هو مفهوم القص والترقيع، وهو ليس حكرة على هذا الداعية فقط، جميعهم يفعلون ذلك. أخوتي، كل مرة بتسمعوا إعجاز علمي بتحسوا في شيء غريب عم يصير، عم بيعملوا الطريقة نفسها، قص وترقيع، كلهم بيطبقوا الطريقة نفسها، وكتير سهلة، يعني هي وظيفة سهلة جدا يمكن للجميع أن يأتي بها. اختار آية معينة تتكلم عن أي شيء في الطبيعة، تجاهل ما قبل هذه الآية وما بعد هذه الآية والآيات الأخرى في القرآن التي تتكلم عن الموضوع نفسه، وتجاهل تكملة الآية نفسها، اقتص قسم صغير من الآية. ابحث عن اكتشاف علمي يتماشى نوعا ما مع هذه الأمور، بدل المعاني تبع هذه الكلمات. There you go. إعجاز علمي جاهز. انشر الفيديو، انشر الفيديو للقاعدة الجمهورية الجاهزة تصدق أي شيء بشكل أعمى طالما بتبلش الفيديو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم، وتنهي الفيديو بآيات قرآنية جميلة، جاهزين للتصديق بشكل أعمى، لأنه على ما يبدو ربنا عايز كده. مفهوم الإعجاز العلمي أن هناك معلومات علمية في القرآن لا يجب على أحد أن يعلمها من 1500 عام، ومع تطور البشر والعلوم بدأنا باكتشاف هذه المعلومات. والمشكلة مع هذا المفهوم هو العلم نفسه. العلم هو آلية استقرائية قاصرة مرتبطة بالمعرفة البشرية، والمعرفة البشرية محدودة. لذلك العلم لا يأتي بادعاءات مطلقة أو حقائق مطلقة، ما في شيء اسمه بالعلم حقيقة مطلقة. العلم يبدأ بالرصد، الفكرة، الفرضية والنظرية. أعلى شيء بالعلم هو النظرية، والنظرية دائما قابلة للطعن. فالعلم لا يأتي بحقائق مطلقة، وإنما يحاول استبعاد الأجوبة الخاطئة وترجيح الأجوبة التي قد تكون صحيحة حسب الرصد والتجربة والتكرار والأدلة والمعطيات الواضحة. هذا هو العلم، وهذه هي المشكلة. لأنك يا عزيزي لما بتقلي بال2020 أن العلم اكتشف بداية الكون كانت بالدخان،
والقرآن أيضا قال أن الله ابتدأ الكون من الدخان، إن افترضنا أنها أشياء صحيحة، فماذا ستفعل في 2060 أو 70 لو اكتشفنا أن هذه المعلومة العلمية أن الكون ابتدأ من دخان هي معلومة خاطئة، وأن هناك أجوبة أدق بالأدلة؟ ماذا ستفعل عندها؟ المشكلة أنك تقارن القرآن الذي يفترض أن يكون حقائق مطلقة بالعلم الذي هو حقائق مؤقتة بالضرورة قاصرة لأنه مرتبط بالمعرفة البشرية. أترى المشكلة هنا عزيزي؟ هذه هي المشكلة. إن كان هناك إله فعلا فهذه أكبر إهانة لمعلومات هذا الإله. وفي الواقع لو كان القرآن فيه إعجاز علمي حقيقي كان المسلمين عبر التاريخ ولوقتنا الحالي ولو لمرة واحدة فقط اكتشفوا شيئا حرفيا من القرآن، استخراج تام من القرآن، لكن هذا لم يحصل أبدا لا بتاريخ الإسلام ولا في وقتنا الحالي ولا لمرة واحدة. على العكس دائما ينتظرون الاكتشافات وخاصة الغربية اللعين الكافرة ويأتون بالآيات ويرقعونها لتتماشى مع هذه الاكتشافات. الدراسة قامت بها جامعة جورجيا عام. وعندما نوقش هذا النص القرآني مع عالم البحار الأمريكي البروفيسور هيل، عالما بارزا في علم الأجنة البشرية اسمه كيث مور، عالم كندي. العلم لا يرقع أفكاره لتتماشى مع القرآن أو أي كتاب مقدس آخر أبدا، لأن العلم بعكس هذه الكتب هو شيء حقيقي، شيء يعمل. لذلك نرى دعاة الإعجاز يقولون العلم أثبت صحة القرآن ولا يجرؤون على قول القرآن أثبت صحة العلم. الفشل المنطقي القسم الأخير ومفضل عندي في هذا الفيديو. مفهوم الإعجاز العلمي مبني على 3 مغالطات منطقية. الأولى هي begging the question fallacy أو مغالطة التوسل على السؤال، وهذه المغالطة تعود للدعاة نفسهم، الدعاة الإعجاز العلمي. نلاحظ بعض الانتهاء من إدلاءاتهم الإعجازية والعلمية، دائما يسألون السؤال نفسه: كيف كان لمحمد أن يعلم هذه المعلومات؟ يأتون بالآية القرآنية والاكتشاف العلمي، يتم الترقيع والتلاعب كما رأينا اليوم، من ثم لا يقدمون أي دليل على أنه محمد فعلا له اتصال بكيان خارج الكون وإلى آخره، لا يقدمون أي دليل على ذلك، وإنما يسألون سؤالا يتوسل صحة هذا الادعاء المفضل لديهم. دعونا نضع هذه الحجة ببناء منطقي لنرى مدى تهافتها. بداية هذه الحجة لا ترتقي أن تكون ببناء منطقي لأنها تتضمن سؤال، والحجج المنطقية أو البناء المنطقي لا يجب أن يتضمن سؤال وإنما statements فقط، وهو ادعاءات، لأن الادعاءات يمكن التأكد من مصداقيتها أو صحتها للوصول للاستنتاج، وإنما وجود سؤال لا يطعن فقط بالحجة بنفسها ولكن بالبناء نفسه. لا يوجد بناء منطقي يتضمن سؤال، ولكن لا ضير. الحجة تبدو على الشكل الآتي: المقدمة رقم 1، القرآن فيه آية تقدم معلومة علمية لحل الاحتباس الحراري، طبعا افتراض أن هذا الشيء حقيقي. رقم 2، بعد التجربة العلمية اتضح أن المعلومة صحيحة. المقدمة الثالثة وهي الحجة التي يأتي بها الشيوخ: كيف كان لمحمد أن يعلم بهذه الأمور؟ فيصبح الاستنتاج وهو رقم 4، إذن محمد حتما يتواصل مع ملاك يأتيه برسائل من خارج الكون. هذا الاستنتاج فاسد لأن الحجة تتضمن مغالطة تدعى begging the question fallacy أو مغالطة التوسل على السؤال. هذه المغالطة تحصل عندما نأتي بادعاء ما ولا نقدم أي دليل على هذا الادعاء، وبدلا عن تقديم الدليل نأتي بسؤال يفترض صحة الاستجابة الوحيد المفضلة لدينا. هذا تماما ما يحصل هنا في هذه المغالطة. مفهوم أن القرآن يحتوي على معلومة علمية حقيقية تحل مشكلة الاحتباس الحراري، هذا لا يخبرني أي شيء عن مصدر هذه المعلومة، لا يخبرني أي شيء على من أين أتى بها محمد. قد يكون هناك آلاف الطرق التي أتى بها محمد بهذه الآية، أنا لا أعلم أي واحدة منها لأنه لا يوجد دليل على أي واحدة منها. أما الإخوة الدعاة فيختارون إجابة واحدة فقط، وهو أن محمد حتما يتواصل مع ملاك يأتيه برسائل من خارج الكون، وعوضا عن تقديم أدلة على هذا الادعاء يطرحون سؤالا يفترض صحة ادعائهم المفضل. لا يستطيعون تقديم أدلة لأنه لا يوجد أدلة، وإنما يطرحون سؤال يتوسل صحة افتراضهم المسبق أو اختيارهم الوحيد، وهو أن محمد يجب أن يكون يتواصل مع ملاك يأتيه برسائل من خارج الكون. وهذا ادعاء عظيم جدا خارق لقوانين الطبيعة وكاسر للعادة وكل شيء، فيجب أن يكون هناك أدلة عظيمة تتماشى مع هذا الادعاء العظيم، ولكن لا يوجد. يأتون بسؤال مغالط فقط يفترض صحة إجابتهم المسبقة. الجواب الصريح الوحيد هو لا أعلم. لا أعلم كيف محمد أتى بهذه المعلومات. وفكروا فيها، القفز لأي استنتاج لا يوجد أي دليل عليه هي حركة غير مبررة. نحن نقفز فقط للاستنتاج الذي هم أتوا به وهو الاستنتاج المفضل لهم، لكنهم لم يقدموا أي دليل عليه، هم فقط قدموا سؤال يفترض صحة ادعائهم المفضل من دون أي دليل. وفيكم تجربوا هذا الشيء بينكم وبين أصدقائكم. إذا بيجي لعندي داعية على سبيل المثال وبيقول لي بالإعجاز العلمي وبيقول لي كيف كان لمحمد أن يعلم هذه المعلومات، أنا بجاوب
أنا لا أعلم كيف كان لمحمد أن يعلم هذه المعلومات. هناك آلاف الأسباب لكيف لمحمد أن يعلم هذه المعلومات، أنا لا أعلم ما هي. قد يجيب هو لا، هناك سبب واحد فقط، وهو أن هذا الرسول متصل مع الملاك، متصل مع ما وراء الكون، ويأتي بآيات وإلى آخره. عندها أنا مجبر أن أقول ممتاز، أعطيني دليلا على هذا الادعاء. وهذا هو الشيء الذي لا يستطيعون أن يأتوا به. يستطيعون فقط افتراض صحة هذا الادعاء المفضل لهم، لكن لا يستطيعون تقديم أي أدلة، لأنه لا يوجد أي أدلة، وإلا لما كانوا توسلوا على الإجابة المفضلة لهم بسؤال. وطبعا كل هذا الكلام مبني على افتراض أن الإعجاز فعلا موجود بالقرآن، الشيء الذي أنا لا أتفق معه أبدا. المغالطة الأخرى التي تستخدم لبناء مفهوم الإعجاز العلمي هي انتقاء الكرز. واضحة جدا لا تحتاج تفسير. انتقاء الكرز هو عندما نأتي بحجة ما ونختار المعلومات أو الأدلة التي تدعم الاستنتاج المفضل عندنا، ونتجاهل كل المعلومات أو الأدلة التي تطعن بالاستنتاج الذي نحن نفضله، تماما كما يفعل الشيوخ. دائما نسمع الإعجاز عن البيج بانج موجود في القرآن، عن مراحل تطور الجنين والى اخره من هذه الامور التي هي كلها خاطئه طبعا، ولكن يرقعونها دائما على ان تكون صحيحه. ولا نسمع اي اعجاز عن النجوم التي ترجم الشياطين. لا نسمع الاعجاز في ان الارض مسطحه. لا نسمع اي اعجاز على كيف ان المني عند الرجل يتكون عن بالظهر، والمني عند المراه يتكون في الصدر او موقع القلاده. نعم، القرآن يعتقد ان المراه لها مني وليس بويضه. وحتى الذين يبحثون عن الإعجاز العلمي في الحديث، لماذا نكذب حديثا قبل أن نتأكد منه علميا؟ إذا أكل أحدكم فلا يمسح يده حتى يلعقها أو يلعقها. يعني يا بدك تلحوس إيديك بس لتخلص أكل، يا بتلحس حدا تاني. معلومات رائعة جدا بزمن الكورونا خصوصي. لا نرى أحد يتكلم عن الإعجاز في هذه الأمور. يختارون فقط الأشياء التي يمكن ترقيعها، ويتجاهلون الأشياء التي لا يمكن ترقيعها، وإلا فهي مصائب علمية حتى وليست اكتشافات علمية. هذا هو انتقاء الكرز. المغالطة الأخيرة وهي the non-sequitur fallacy، لها استخدامات أو أقسام كثيرة، ولكن لتجنب التعقيد سندعوها مغالطة الاستدلال الزائف أو الاستنتاج الزائف. لكي نوضح هذه المغالطة علينا أن نبدأ ببعض التساهلات مع مفهوم الإعجاز العلمي. علينا أن نفترض أنه فعلا هناك إعجاز علمي حقيقي في القرآن، معلومات ما كان لأحد أن يعلمها بيوما ما واكتشفناها مؤخرا واتضح أنها صحيحة. مع هذه التساهلات سنرى أنه حتى ولو كان هناك معلومات حقيقية في القرآن، لا يستطيع أن نصل لاستنتاج أن القرآن من عند الله وأن هذا دليل على صحة الإسلام، لأن حقيقة صحة معلومة معينة لا تخبرنا أي شيء عن مصدر هذه المعلومة. نحن الذي نعلمه فقط أن هناك معلومة ما صحيحة. هذا الشيء لا يخبرنا أي شيء عن مصدر هذه المعلومة. مصدر المعلومة يتطلب أدلة خاصة أو جانبية. لنضع الموضوع في بناء منطقي لكي يكون أوضح. إن افترضنا وجود إعجاز علمي حقيقي في القرآن، فالبناء المنطقي سيبدو على النحو الآتي. المقدمة الأولى: محمد أتى بآية علمية تصف علاج لفيروس كورونا. المقدمة الثانية: محمد ادعى أن هذه الآيات مصدرها الله خالق الكون. 3 هنا تأتي: بعد التجربة اتضح أن الآية فعلا تنتج علاج لفيروس كورونا. هون نحن تأكدنا علميا من الادعاء الأول، واتضح أن الآية فعلا تحتوي على علاج لفيروس كورونا. فيصبح الاستنتاج وهو رقم 4: إذن القرآن فعلا مصدره خالق الكون كما قال محمد. قد يبدو هذا البناء على أنه صحيح، وقد يبدو هذا الاستنتاج على أنه صحيح، ولكن حقيقة هذا الاستنتاج خاطئ، لأن الحجة تتضمن مغالطة منطقية تدعى بالنون سيكويتر فالسي أو الاستنتاج الزائف، تحصل عندما نصل لاستنتاج ليس له علاقة بالمقدمات، وهذا ما حصل معنا تماما في هذا البناء. الخطأ هنا هو أننا افترضنا صحة المقدمة رقم 2 فقط لأن المقدمة رقم 1 اتضح بعد التجربة أنها صحيحة، وبنينا الاستنتاج بناء على هذا، بناء على أن 2 أو المقدمة رقم 2 يجب أن تكون صحيحة فقط لأن المقدمة رقم 1 يتضح أنها صحيحة، وهذا خطأ، لأن المقدمة رقم 1 يمكن التأكد منها علميا ويمكن استخراج نتيجة من هذه التجربة، بعكس المقدمة رقم 2 التي لا يمكن التأكد منها بنفس الطريقة التي طبقناها على المقدمة رقم 1. وطبعا وبكل بساطة لا يمكننا افتراض صحة رقم 2 فقط لأن رقم 1 اتضح لأنها صحيحة. منطقيا اكتشاف صحة معلومة معينة لا يخبرنا أي شيء عن مصدر تلك المعلومة، وإنما يخبرنا عن صحتها فقط، المصدر يبقى مجهول. بمعنى آخر، المقدمة رقم 2 تبقى تتطلب أو تستوجب دليل خارجي أو دليل جانبي خاص بها،
ولهذا القفز لهذا الاستنتاج أو هذه النتيجة هو قفز غير مبرر أو استنتاج غير مبرر أو استنتاج زائف ليس له علاقة بالمقدمات. وهذا تماما ما يحاول دعاة الإعجاز فرضه علينا، وهو أن بما أن الادعاء الأول صحيح، طبعا أتحفظ على كلمة صحيح لأننا هنا نبني افتراض وهمي، بما أن الادعاء الأول صحيح فإذا كل الادعاءات الأخرى يجب أن تكون صحيحة ويجب أن تكون دليل على الاستنتاج الذي نحن أتينا به، وهذه هي المغالطة. وهذا هو الفشل بمحاولة الوصول لوجود إله أو صحة الإسلام عن طريق هذه الحجة. هذا الشيء فينا نطبقه على أي كتاب مو بس القرآن. لو لقينا كتاب عمره 5000 سنة في ادعاءات علمية اتضح أنه فعلا صحيحة بعد التجربة، ومكتوب أيضا ادعاء أنه هذا الكتاب مصدره وحش السباجيتي الطائر، الاستنتاج المبرر الوحيد اللي فينا نصله أنه نحن لقينا كتاب عمره 5000 سنة فيه معلومات علمية حقيقية صحيحة، وأيضا يحتوي على ادعاء لا يوجد أي دليل عليه، وهو أنه من عند وحش سباجيتي الطائر. هذا الادعاء يتطلب أدلة، والتوسل على السؤال للوصول لهذه الاستنتاج هو ليس دليل أو ليس شيء كافي. مقولة طيب إن لم يكن من عند وحش سباجيتي الطائر فمن أين أتت هذه المعلومات؟ لا أعلم. الجواب دائما لا أعلم إلى أن يظهر أدلة كافية تدعم هذا الادعاء. موضوع واضح بس بهي البساطة. وهذا جوابي للأصدقاء اللي بيقولوا لي يا قصي كيف تترك الإسلام وعنا إعجاز علمي في القرآن؟ بيقولوا على أنه هي الحركات أو هذا الإعجاز هو لتقوية الإيمان فقط، ولكن بالحقيقة هي محاولتهم الأخيرة لإبقاء هذا الدين على قيد الحياة، من بعد ما ثبت علميا منطقيا أخلاقيا أن هناك مشاكل في هذا الدين. الإعجاز العلمي هي محاولة الأخيرة لإبقائها على قيد الحياة وليس لتقوية الإيمان فقط. وأعزائي المشاهدين لا تصدقوني ولا تصدقون، اليوم اللي تكلمنا عنه هي آلية موضوعية لتقييم هذه المعلومات، لتقييم موضوع الإعجاز العلمي. جيبوا هي الآلية وطبقوها كل ما بتسمعوا عن إعجاز علمي، وإن وصلتوا لصحة الإعجاز أو لرفض الإعجاز وصلوا بطريقكم الخاص ببحثكم الخاص، لا تنتظروني ولا تنتظروها. الآلية موضوعية وإنتوا إلكم فقط تفكروا وتستخدموها. ومثل العادة إن كنتوا بمجتمع إسلامي لا تشاركوا هذا الفيديو لأنه قد يكون له تأثيرات سلبية على حياتكم الاجتماعية أو العائلية. فيكم تعملوا لايك للفيديو، فيكم تكتبوا تعليق باسم وهمي، ولكن المشاركة كونوا حذرين فيها. وإن أعجبكم هذا الفيديو فحبوا بقلبكم بس فكروا بعقلكم. بيس.